السلام عليكم، مرحبا بالجميع. في هذا الفيديو إن شاء الله نتطرق إلى تصحيح الامتحان الوطني للبكالوريا الدورة العادية 2018 لمادة الرياضيات. نبدأ على بركة الله بالمسألة. حاولوا تتبعوا معايا خطوة بخطوة باش تفهموا مزيان هاد التصحيح هذا. مسألة: لتكون جي الدالة العددية المعرفة على R بما يلي. عندنا جي دو إكس كتساوي إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. الجدول اللي عندنا هنايا كيمثل لينا التزايدية ولا التناقصية ديال جي دو إكس. أول حاجة شغنديرو التحقق من أن جي دو صفر كتساوي صفر. كي غنديرو ليها نجيبو أن جي دو صفر، عندنا جي دو إكس كتساوي إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. غادي نحسبو جي دو صفر كلي إكس ينتمي إلى R. ضروري نبقاو نكتبو هاد لكل إكس ينتمي إلى R. عندنا جي دو صفر يكتفي نحسبوها الصورة ديال الصفر، إكسبونونسيال صفر ناقص صفر زائد 3 في صفر ناقص 1. هادي كامل كتساوي 1 ناقص 1 اللي هي صفر. إذا إكسبونونسيال صفر هي 1 ناقص 1 هي صفر. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني ماذا يقول؟ حدد إشارة جي دو إكس على كل من المجالين ناقص ما لا نهاية صفر وصفر زائد ما لا نهاية. نحدو دابا الإشارة. إشارة شنديرو؟ أول حاجة المجال، ندرسو مجال المجال ناقص ما لا نهاية صفر. لدينا شنو عندنا في هذا المجال؟ أن إكس أصغر أو يساوي صفر. عندنا المجال ديال ناقص ما لا نهاية صفر، عندنا إكس أصغر أو يساوي صفر. علاش أو يساوي؟ حيتاش صفر داخل في المجال. مزيان. انطلاقا، شوف لاحظوا معايا، انطلاقا من ديك الجدول اللي عندنا هذا كي دايره جي دو إكس، كي دايره تزايدية. مزيان. دونك انطلاقا نكتبو انطلاقا من الجدول، انطلاقا من جدول تغير الدالة جي، انطلاقا من جدول تغيرات الدالة جي، عندنا جي تزايدية، نكتبو جي تزايدية. إذا ملي كنكتبو هاد جي تزايدية اش غنكتبو؟ غنديرو جي دو إكس، عندنا الحق نكتبو هادي جي دو إكس أصغر من جي دو صفر. علاش هادي جي تزايدية؟ حيتاش حافظنا على نفس الترتيب. ملي كتكون تناقصية غادي نقلبو الترتيب، ومنه أن جي دو صفر جي دو إكس عفوا أصغر أو يساوي صفر. ها هي. دونك كي دايرة جي دو إكس سالبة في المجال ناقص ما لا نهاية صفر. دابا ندرسو على المجال، على المجال ديال صفر زائد ما لا نهاية، صفر زائد ما لا نهاية. لدينا كذلك نمشيو بنفس الترتيب، بنفس الطريقة. خصنا نمشيو بنفس الطريقة. لدينا إكس أكبر أو يساوي صفر. مزيان. انطلاقا من جدول التغيرات ديال ديال جي، شنو عندنا؟ عندنا جي دو إكس عفوا جي تزايدية. إذا جي دو إكس كي دايرة أكبر أو يساوي جي دو صفر. عندنا الحق نكتبو هادي حيتاش عندنا إف جي تزايدية، ومنه أن جي دو إكس أكبر أو يساوي صفر. ها هي لقيناها. عندنا جي كبيرة في هذا المجال وصغيرة في هذا المجال. دابا نمشيو للسؤال الثاني الموالي. لتكون عندنا ثانيا كبيرة، لتكون اف الدالة العددية المعرفة على ار بما يلي. عندنا اف دابا هادي دالة جديدة، اف دو اكس كتساوي اكس أس 2 ناقص اكس عامل ل اكس اكسبونونسيال ناقص اكس زائد اكس. والسي يعني هو المنحنى الممثل للدالة اف في المعلم متعامل منظم او اي جي. الوحدة هو 1 سنتيمتر. ركزوا معايا على هاد الوحدة. الوحدة مزيان خصكم تركزوا معاها، هي 1 سنتيمتر. يعني او اي كتساوي سنتيمتر، او اي جي 1 سنتيمتر.
أول سؤال في الثانية كبيرة، تحقق من أن اف دو إكس كتساوي هاد العبارة هادي لكل إكس من R، ثم بين أن ليميت ديال اف دو إكس في بلوس لانفيني كتساوي بلوس لانفيني. صافي، نمرو دابا الإجابة. نكتبو ثانيا كبيرة لتكون عندنا لتكون اف دالة عددية اف دو إكس كتساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس. مزيان. أول سؤال ألف، شنو عندنا فيه؟ ليكن أول حاجة تبقاو تكتبو ديما هادي ليكن إكس من R، ولا تكتبو كيلكو سوا إكس ينتمي إلى R. لدينا تبقاو تعطيو المعطيات. عندنا اف دو إكس، تبقاو تمشيو بهاد الطريقة اف دو إكس كتساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس. مزيان. شنو غنديرو؟ شنو خصنا نتحققو من ديك العبارة اللي عطاونا في السؤال؟ غادي نشدو هاد ليكسبونونسيال هادي، غادي نشدو هاد ليكسبونونسيال نكتبوه على هاد الشكل هاد إكس أس 2 ناقص إكس في واحد على إكسبونونسيال إكس زائد إكس، وهادي غادي نضربوها في هادي ونضربوها في هادي، دونك غتعطينا إكس أس 2 على إكسبونونسيال إكس ناقص إكس على إكسبونونسيال إكس زائد إكس. دونك هادي هي العبارة اللي خصنا نوصلو ليها. إذن كنكتبو إذن لكل كلكو سوا إكس ينتمي إلى R، عندنا إف دو إكس كتساوي إكس أس 2 على إكسبونونسيال إكس ناقص إكس على إكسبونونسيال إكس زائد إكس. مزيان. دونك وصلنا لديك العبارة اللي قالوا لنا في السؤال. دابا غادي نحسبو لا ليميت ديال اف دو إكس بلوس لانفيني، نبينوها واش كتساوي بلوس لانفيني. مزيان. عندنا شنو غنديرو؟ نكتبو الليميت ديال إكس يؤول إلى بلوس لانفيني ديال اف دو إكس ستساوي بلوس لانفيني. شنو غنكتبو دابا؟ غنكتبو ليميت ديال إكس يؤول إلى بلوس لانفيني ديال من؟ ديال إكس أس 2 على إكسبونونسيال إكس ناقص إكس على إكسبونونسيال إكس زائد إكس. مزيان. دابا هادي غنكتبوها ديريكت كتساوي بلوس لانفيني. نقولكم علاش بلوس لانفيني، لأن تبقاو تكتبو هادي، كتبو لا ليميت ديال هادي كتساوي شي ليميت بلوس لانفيني ولا موان لانفيني، وفي التحت تبقاو ديرو لأن ديرو علاش كتبتو هاد بلوس لانفيني، بحال كتكتبو الديمونستراسيون. عندنا أول حاجة عندنا لا ليميت ديال إكس يؤول إلى بلوس لانفيني ديال إكس أس 2 على إكسبونونسيال إكس كتساوي شنو كيساوي؟ إلا جينا نعوضو مثلا اللي ما كيفهمش كيفاش نحسبو لا ليميت، شنو عندنا هنايا في بلوس لانفيني؟ مزيان. إلا جينا نعوضو 100 راه كتمشي في بلوس لانفيني. إلا جينا نعوضو إكس 100 أس 2 أس 2 على إكسبونونسيال 100 كتعطيك شي عدد صغير بزاف، يعني 0.0000000 شي أرقام هكا، يوم 0 بلوس. مزيان. كذلك نفس الشيء ليميت ديال إكس بلوس لانفيني إكس على إكسبونونسيال إكس كذلك 0 بلوس. و إكسبونونسيال عفوا ليميت ديال إكس بلوس لانفيني ديال إكس كيساوي هادي كتساوي بلوس لانفيني. مزيان. هادي كتساوي بلوس لانفيني. دونك شنو كتعطينا؟ هادشي كيعطينا أن ليميت ديال إكس بلوس لانفيني ديال اف دو إكس كيساوي بلوس لانفيني. مزيان. دابا هادي باينة. دابا حسبنا على ليميت ديال، نشوف السؤال الموالي. السؤال الموالي ماذا يقول؟ احسب، قال لك احسب اف ليميت ديال بلوس لانفيني اف دو إكس ناقص إكس، ثم استنتج أن المنحنى سي يقبل مقاربا الدي بجوار بلوس لانفيني معادلته إكغيك يساوي إكس. صافي. من دابا نحاولو نجاوبو على السؤال. باء، نديرو باء. مزيان. احسب دابا حساب ليميت ديال إكس يؤول إلى
بلوس لانفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس. دابا غادي نكتبو لي ليميت ديال هادي. اذا لدينا نكتبو المعطيات لدينا مزيان. ليميت ديال اكس يؤول الى بلوس لانفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس كتساوي شنو كتساوي؟ غنجيو نعوضو اف دو اكس بالقيمه ديالها اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس كتساوي زائد اكس ناقص اكس كتساوي شنو كتساوي؟ عفوا الليميت ديال هادي مشى دونك هادي كتمشي مع هادي كتبقى غير اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس وهادي مشى كتساوي صفر. مزيان. ها حنا لقينا هادي كتساوي صفر. علاش؟ لان ضروري تكتبوا هاد لان ليميت ديال اللي كتبنا قبيلات بلوس لانفيني اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس كيساوي شنو كيساوي صفر بلوس. كذلك حتى هادي كتساوي صفر بلوس على داكشي كتبنا هادي كتساوي صفر. مزيان. دابا غادي نجيو نشوفو شنو هو المقارب كيداير هذاك المقارب اللي بجوار بلوس لانفيني اللي معادلته y يساوي x. مزيان. شنو عندنا دابا؟ عندنا ملي كنكونوا لدينا اول حاجه كنكتبوا شنو عندنا ليميت ديال اف دو اكس بلوس لانفيني ديال اف دو اكس كتساوي بلوس لانفيني. مزيان هذه حسبناها. وملي كنديروا ليميت ديال اكس يؤول الى بلوس لانفيني ديال اف دو اكس ناقص اكس كيساوي شنو لقينا هنا؟ كيساوي صفر. الليميت ديال هادي لقيناها كتساوي صفر. اذا شنو نستنتجو؟ ان اذا المنحنى سي يقبل شنو من مقارب؟ يقبل مقارب مائل. سطر على هاد مائل دي ها هو اللي نسميوه دي مثلا بجوار بلوس لانفيني معادلته y يساوي x. y يساوي x أو y يساوي واحد x زائد صفر. هاد الصفر منين جبناه؟ هاداك الصفر هو اللي لقيناه هنا في لا ليميت اللي ديال اف دو x ناقص x كيساوي صفر. هذاك هو. إلا خرج لينا واحد نكتبو هنا واحد، خرج لينا 10 كنكتبو هنا 10. يعني بكل باش تفهموا منين جبنا داك الصفر. جيم. شنو السؤال الموالي؟ جيم ماذا يقول؟ تحقق من أن اف دو x كتساوي اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس لكل اكس من ار، ثم احسب الليميت ديال اف دو اكس على الليميت في موان لانفيني. مزيان. باش نديرو ديك التحقق شغنديرو؟ نكتبو اول حاجه يكون اكس من ار. ضروري تبقاو تكتبو هادي. مزيان. باش نتحققوا ان اف دو اكس كتساوي ديك العباره لكل اكس من ار اش نكتبو؟ لدينا اف دو اكس شنو عندنا؟ لدينا اف دو اكس كتساوي اكسبونونسيال عفوا اكس أس 2 على اكسبونونسيال اكس ناقص اكس على اكسبونونسيال اكس زائد اكس. شنو غنديرو؟ يكتفي نوحدو غير المقام، توحيد المقام فقط. كنضربو هادي اللي عندنا هنا اكس كنضربوها في اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال صافي كنجمعوها البسط كنحتفظو بالمقام. دونك اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونونسيال اكس مزيان على ماذا؟ اكسبونونسيال اكس يكتفي. اذا اف دو اكس كتساوي اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس عفوا اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس. مزيان هادي مزيان. لكل كالكو سوا اكس ينتمي الى ار. مزيان. دابا حنا لقينا ديك العباره. دابا غادي نمشيو نحسبوا لا ليميت. الا جيتو تشوفوا علاش كيقول لكم تحقق من ان باش تمشيو تحسبوا لا ليميت ديالها في ديك الفونكسيون اللي لقينا في الاخر. دابا غادي نحسبوا ليميت ديال اف دو اكس موان لانفيني بشحال كتساوي. اش غنديرو؟ اول حاجه كنكتبوا ليميت، تبعوا معايا مزيان. ليميت ديال اكس يؤول الى موان لانفيني ديال اف دو اكس بشحال كتساوي ليميت ديال اي موان لانفيني ديال اكس أس 2 ناقص اكس زائد ماذا؟ اكس اكسبونونسيال اكس على اكسبونونسيال اكس، يعني ديك الداله الاخرانيه كاع
مزيان. دونك شنو غادي نكتبو الليميت ديال اكس موان انفيني ديال على اكسبونونسيال اكس في ماذا؟ في اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونونسيال اكس. مزيان. لان دابا هادي مشا كتساوي نكتبوها كتساوي بلوس لانفيني. مزيان. علاش هاد بلوس لانفيني؟ علاش كتبنا بلوس لانفيني كتساوي بلوس لانفيني؟ لان كتبو لان علاش؟ حيتاش عندنا الليميت ديال اكس يؤول الى موان انفيني ديال من ديال اكس أس 2 وحده بوحده ناقص اكس بشحال كتساوي. الا جينا نعوضو هاد اكس أس 2 موان انفيني هي بلوس لانفيني مع هاد موان اكس هي بلوس لانفيني، هادي بلوس لانفيني. مزيان. دابا غادي نمشيو نمرو الليميت ديال اكس موان انفيني ديال اكس اكسبونونسيال اكس ديال بشحال كتساوي ديال بشحال كتساوي هادي. باش اللي ما فهمش اللي لا ليميت يحاول يبقى يعوض بشحال عندنا هنا موان انفيني. دونك سي تعوض بناقص 50 ناقص 100. دونك ناقص كيمشي في موان انفيني. اللي تنسات ليه لا ليميت في البلوس ولا الموان تبقى يعوض في الماكينه. مثلا عندنا الماكينه هنا شنو نديرو؟ عندنا مثلا ليميت ما نقدروش نكتبو هنا لا ليميت في الماكينه، ولكن عندنا طريقه باش كنحسبوا لا ليميت. عندنا ناقص موان انفيني هي ناقص 100. ها هي عندنا كتبنا ناقص ما لا نهايه في ماذا؟ في اكسبونونسيال ديال ناقص 100. ناقص 100 عفوا. ها هي كنكتبو ناقص 100 بشحال كتساوي؟ ها هي بشحال كتساوي هنا؟ ناقص 3.72 في 10 أس ناقص 42. يعني هذيك واحد العدد صغير بزاف، يعني صفر موان. دونك هذه طريقه باش كتحسبوا لا ليميت الا تنسات شي واحد لا ليميت. وعندنا كذلك شنو عندنا؟ ليميت ديال موان انفيني اكسبونونسيال اكس كيساوي صفر بلوس. هذه دائما هذه كتساوي صفر بلوس. وهذا الشيء كامل وهذا الشيء عطات لينا البرهان على هذه. يعني عندك هذه بلوس لانفيني زائد صفر هي بلوس لانفيني و بلوس لانفيني على صفر بلوس كتعطيك بلوس لانفيني. كذلك سهل. نمشيو لدال. دال ماذا يقول؟ السؤال الموالي دال بين أن ليميت ديال اف دو اكس على اكس كيساوي موان انفيني ثم أول نتيجة هندسيا. مزيان هاد السؤال. دونك شنو عندنا دي دال؟ دونك ليميت ديال اكس يؤول إلى ماذا؟ اف دو اكس على اكس في موان انفيني على اكس كيساوي شنو كيساوي؟ نجيو كنعوضو فقط كنعوضو. هادي شنو عندك؟ اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونونسيال اكس على اكس اكسبونونسيال اكس. هادي هي اف دو اكس على اكس هي هادي. دونك كتساوي شنو كتساوي؟ غادي نشدو ليميت اكس يؤول الى موان انفيني مزيان ديال واحد على اكس اكسبونونسيال اكس في اكس أس 2 ناقص اكس زائد اكس اكسبونونسيال اكس. مزيان. هادي مزيان. هادي راه ديجا حسبناها لا ليميت ديالها هي بلوس لانفيني. الا جيتو تشوفو هذا غير هادي بوحدها غير هادي حيتاش هادي في الموان انفيني هادي كتساوي صفر. هادي مشحال اذا هادي مشحال كتساوي كاع؟ كتساوي موان انفيني كامل. لان علاش؟ لان ليميت نعاودو كذلك نعاودو لهاد الشيء اللي كتبنا اكس يؤول الى موان انفيني ديال اكس أس 2 ناقص اكس كتساوي بلوس لانفيني. ها هي. والليميت ديال اكس يؤول الى موان انفيني ديال من ديال اكس اكسبونونسيال اكس كتساوي صفر موان. مزيان. وهاد الشيء كامل عطالينا هادي. علاش؟ كاين اللي ما غاديش يفهم. مثلا عندك هادي شنو عندك؟ هادي هي صفر موان. دونك عفوا عندك هادي اكس اكسبونونسيال اكس ليميت ديالها هي صفر موان. ها هي صفر موان. ها هي واحد على صفر موان. مزيان. فهادي في بلوس لانفيني وهادي واحد على صفر موان هي موان انفيني في بلوس لانفيني. ولا شدينا شي عدد سالب ضربناه في شي عدد موجب شنو يعطينا عدد سالب. دونك هادي موان انفيني. مزيان. دابا مزيان غادي نمشيو للتأويل الهندسي. شنو غنكتبو في ديك التأويل الهندسي؟ التأويل الهندسي
لدينا نكتبوا هاد المعطيات اللي عندنا. لدينا تبعوا معايا، لدينا ليميت ديال إكس يؤول إلى موان انفيني ديال إف دو إكس كتساوي بلوس لانفيني. هادي مزيان. موان لانفيني كتعطينا بلوس لانفيني. وماذا ليميت ديال إكس يؤول إلى موان انفيني ديال إف دو إكس على إكس يساوي موان انفيني. كيساوي موان انفيني. دونك إف دو إكس على إكس كيساوي موان انفيني. شنو كنستنتجو ملي كنلقاو هاد النتيجة هادي؟ ملي كنحسبو ليميت، شوف ركزوا معايا، في موان انفيني وهنا في موان انفيني، ما غاديش نخربقو ما بين بلوس وهنايا موا، ولا خص ضروري تكون في نفس لا ليميت. ملي كنديرو هادي ليميت ديال لا فونكسيون كتساوي بلوس وكنمشيو كنديرو لا فونكسيون على اكس كتساوي موا ولا بلوس، كنقولو بان المنحنى سي يقبل فرعا شنجميا في اتجاه محور الاراتب بجوار شنو بجوار هاد لا ليميت اللي عندنا اللي كنحسبو. اذا كتبو اذا المنحنى السي يقبل فرعا شلجميا في اتجاه محور الأراتب بجوار موان انفيني. مزيان. دونك هذا هو التأويل الهندسي، هذا هو التأويل الهندسي ديال لا فونكسيون اللي عندنا. نمشيو للسؤال الموالي. قال لك ثانيا تحقق من أن اف دو إكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس لهما نفس الإشارة لكل إكس من R. مزيان. دابا غادي نمشيو نجاوبو السؤال ديالنا. ثانيا ها هو الجواب ديال السؤال الثاني. ليكن ألف ليكن إكس ينتمي إلى R. مزيان. لدينا اف دو إكس. شنو عندنا؟ نمشيو نكتبو ديك المعطيات اللي عندنا. اف دو إكس ناقص إكس بشحال كتساوي؟ كتساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال موان إكس. مزيان. هادي مزيانة. اف دو إكس ناقص إكس كتساوي هاد العبارة هادي، حيتاش إلا درنا اف دو إكس ناقص إكس كتعطينا هادي، مع ديك إكس مع بلوس إكس ناقص إكس كتعطينا هادي. بما أن نكتبو بما أن شنو عندنا؟ شنو كنعرفو؟ إكسبونونسيال ناقص إكس أكبر قطعة من الصفر. كيف ما كان هاديك الإكس اللي غادي نعوضو هنايا غيكون هذا أكبر. إذا شنو كنستنتجو؟ فإن اف دو إكس ناقص إكس و إكس أس 2 ناقص إكس شنو كيدير؟ لهما نفس الإشارة. علاش نفس الإشارة؟ لكل إكس من R. عندك نفس الإشارة. علاش؟ حيتاش عندنا هنا إكس أس 2 ناقص إكس هي نفس الإشارة ديال هادي. علاش؟ لأن هذا دائما كيكون موجب. لندرس إشارة إكس أس 2 ناقص إكس. ندرسو الإشارة ديال هادي دابا. مزيان. كنمشيو شوية إيطاب بار إيطاب. ندرسو الإشارة ديال هادي إكس أس 2 ناقص إكس. كنكتبو هاد الجدول. هادي إكس ناقص ما لا نهاية بلوس لانفيني. فين كتنعدم هادي؟ راه باينة كتنعدم في الصفر. وفي الواحد. دونك صفر واحد ها هي. وهادي شنو كنكتبو هنا؟ كنكتبو المعادلة ديالنا إكس أس 2 داخل الجذرين كيكونوا عكس إشارة أ. هي ناقص هادي بلوس داخل الجذرين هادو هما الجذور عكس إشارة أ، خارج الجذرين كيكون إشارة أ. مزيان. هادي درنا الجدول. دونك ندرسو دابا الإشارة على المجالين. ندرسو المجالين على المجالين. دابا عندنا نفس الإشارة. دونك نشوفو السؤال الموالي. باء يستنتج أن السي يوجد فوق دي وعلى على المجالين واحد بلوس لانفيني ناقص ما لا نهاية صفر وتحت دي على المجال صفر واحد. دونك هاد الاستنتاج هذا كنشوفوه غير من خلال الجدول وصافي. هذا من خلال هاد الجدول اللي عندنا كنشوفو داك الاستنتاج على المجالين. عندنا صفر موان انفيني. علاش هنا مزيان. و واحد بلوس لانفيني.
واحد بلوس لانفيني على هاد المجالين. شنو عندنا في هاد المجالين؟ شنو كتلاحظوا؟ عندنا الإشارة زائد، كما كتلاحظوا هنا عندنا إشارة زائد زائد زائد. مزيان، لدينا إكس أس 2 ناقص إكس أكبر أو يساوي صفر. في هاد المجال بلوس و البلوس كبار من الصفر، إذن إف دو إكس ناقص إكس أكبر أو يساوي صفر. مزيان. إلا جيتو كتلاحظوا علاش كيقولنا في الأول تحقق من أن لهما نفس الإشارة هادي وهادي، حيتاش حنا كنبغيو نستهدفو هادي. إذن عندك هادي كبير من الصفر، ومنه شنو السي، أن السي يوجد فوق الدي، المستقيم المائل دي. على المجال صفر واحد، شنو عندنا؟ كيدير هاد صفر واحد وهذا ناقص، لدينا إكس أس 2 ناقص إكس أصغر أو يساوي صفر. إذن أن إف دو إكس ناقص إكس أصغر أو يساوي صفر، ومنه فإن أن سي يوجد تحت. ملي كنلقاو هادي سالبة كنقارنوها مع هاد المستقيم هذا كنلقاوه صغير سالب، دونك راه تحت يوجد. فإن سي يوجد تحت مستقيم دي، يوجد تحت دي. نشوفوا دابا السؤال الثالث ماذا يقول. ثالثا ألف، بين أنه لكل إكس من إغ لدينا إف بريم دو إكس يتيكال جي دو إكس إكسبونسيال ناقص إكس. شوفوا دابا اشتقاق ديال إف بريم دو إكس. مزيان. ثالثا ألف، شنو عندنا؟ الدالة إف، خصنا نكتبو هاد الجملة. الدالة إف أول حاجة قابلة للاشتقاق، الدالة إف قابلة للاشتقاق. مزيان. على ماذا؟ على إر، على الدالة إف قابلة للاشتقاق على إر. مزيان. ليكن كيلكو سوا إكس ينتمي إلى إر، شنو نحسبو على لا ديريفي. إف بريم دو إكس كتساوي إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس بريم. دونك هذا هو الاشتقاق. كنكتبو هاد الاشتقاق ديالنا إكس أس 2 ناقص إكس بريم إكسبونونسيال ناقص إكس زائد إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال ناقص إكس، هادي بين قوسين اشتقاق، زائد واحد. هادي واحد منين جا؟ اشتقاق ديال إكس هذا زائد كتساوي اشتقاق ديال هادي كيساوي هي جوج إكس ناقص واحد إكسبونونسيال ناقص إكس زائد عفوا الاشتقاق ديال إكسبونونسيال ناقص إكس هي ناقص، كتبو هنا ناقص، كتبو إكس أس 2 ناقص إكس إكسبونونسيال ناقص إكس زائد واحد. كنعملو بهذا مزيان، شنو كيولي لك؟ شنو يعني إلا عملنا بهذا؟ هي كتساوي إكسبونونسيال ناقص إكس، مزيان، هي جوج إكس ناقص واحد ناقص إكس أس 2 زائد إكس زائد إكسبونونسيال إكس. إلا ضربنا هذا في هذا يعطينا واحد، وهذه شنو هي؟ إكسبونونسيال ناقص إكس، هذه جوج مع هذه هي عفوا نكتبو هذه إكسبونونسيال إكس زائد 3 إكس، هذه مع هذه ناقص إكس أس 2 ناقص واحد، وهذه ماشي هي جي دو إكس؟ حنا لقيناها هي جي دو إكس. مزيان. إذا لكل إكس ينتمي إلى إر كيلكو سوا إكس ينتمي إلى إر أن إكسبونونسيال ناقص إكس هي في جي. يعني الاشتقاق ديال الدالة إف هي هادي. مزيان. دابا لقينا هادي. دابا نمشيو للسؤال الموالي. شنو كيقول السؤال الموالي؟ ماذا يقول؟ بين أن استنتج أن الدالة إف تناقصية على ناقص من هي صفر وتزايدية على صفر بلس لانفيني. هذا هو السؤال اللي عندنا. عندنا باء، لدينا أول حاجة إف بريم دو إكس كتساوي إكسبونونسيال ناقص إكس جي دو إكس كيلكو سوا إكس ينتمي إلى إر. ها هي
مزيان. ونعلم أن شنو نعلم إكسبونونسيال ناقص إكس أكبر من صفر لكل إكس ينتمي إلى R. هادي دونك الإشارة ديال إف هي إشارة جي. إشارة ديال إف هادي هي الإشارة جي. شنو نديرو؟ نكتبو على المجال، على المجال ناقص من النهاية صفر. لدينا ديجا حسبنا جي دو إكس إلا جبنا أو في التمرين الأول، في أول تمرين دونك عندنا جي دو إكس أصغر من صفر. إذا شنو عندنا؟ عندنا إف بريم دو إكس صغير كذلك من صفر، ومنه أن إف دالة تناقصية على فين شنو المجال؟ هي موان انفيني صفر. مزيان، عندنا هنا صفر على المجال. شو المجال على المجال صفر بلس لانفيني. شنو عندنا؟ لدينا كنكتبو هاد المعطيات اللي عندنا. لدينا جي دو إكس كبر من صفر حيتاش ديجا حسبناه. إذا إف بريم دو إكس أكبر أو يساوي صفر، ومنه أن الدالة شنو ملي كنلقاو هادي كبيرة من الصفر كنستنتجو أن الدالة إف دالة تزايدية في أي المجال صفر بلس لانفيني. مزيان، دونك هادي هي التزايدية والتناقصية ديال إف. شنو السؤال الموالي؟ السؤال الموالي ماذا يقول؟ ضع جدول التغيرات. ساهل، كنديرو جدول التغيرات ديال إف جي. ماذا جدول التغيرات؟ هذا هو جدول ديال التغيرات ديال إف. مزيان، دونك هادي هاكا. دونك شنو كنكتبو هنا؟ هي دي إكس، هادي إف بريم دو إكس، هادي إف دو إكس. دونك هنا موان انفيني بلس لانفيني. فين كتنعدم إف؟ بالصفر. مزيان، إلا جينا نعوضو هنايا، إلا جيتو تشوفو جينا نعوضو جي دو صفر، راه ديجا جي دو صفر أول سؤال قمنا به هو هذا، جي دو صفر صفر. دونك فين كتنعدم إف؟ بالصفر. دونك هنا غادي تكون بلس وهنا موان. دونك غادي تكون تناقصية لهاد المجال. شنو عندنا؟ شنو حسبنا لا ليميت ديال إف في موان لانفيني؟ هي بلس لانفيني. كنجيو كنعوضو داكشي اللي خرجنا. هادي صفر وهادي كذلك بلس لانفيني. الليميت ديالها في بلس لانفيني هي بلس لانفيني. دونك هذا هو الجواب ديال السؤال جدول التغيرات. شوفوا السؤال الموالي. 4 ألف. تحقق من أن إف دو بريم كتساوي هاد العبارة هادي لكل إكس من إغ. شوفوا كيفاش نديرو نتحققو. 4 ألف، 4 ألف. مزيان، 4 ألف نتحققو من أن. دونك شنو غنكتبو؟ نكتبو إف بريم دو إكس هادي شحال كتساوي؟ غادي نشدو ديك الإف بريم الأولى اللي عندنا نكتبوها هي هادي ناقص إكس جي دو إكس. هي هادي كنديرو ليها الاشتقاق ديالها بكل سهولة. لكل إكس ينتمي إلى أ. ما تنساوش هادي ضروري تبقاو تكتبوها. شنو عندنا؟ الاشتقاق ديال هادي ها هي جي دو إكس زائد جي دو إكس بريم إكسبونونسيال ناقص إكس. هي هادي. دونك هادي الاشتقاق ديالها هي ناقص إكسبونونسيال إكس جي دو إكس زائد شنو؟ زائد إكسبونونسيال ناقص إكس في الاشتقاق ديال جي. شنو هو الاشتقاق ديال جي؟ هي إكسبونونسيال إكس زائد ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. هذا الاشتقاق ديال جي اللي خصنا نخرجو. دونك شنو نكتبو؟ ناقص إكسبونونسيال ناقص إكس عامل لي إكسبونونسيال إكس ناقص إكس أس 2 زائد 3 إكس ناقص 1. هذه الأولى ديال هادي زائد إكسبونونسيال ناقص إكس. الاشتقاق ديال هذا شنو هو؟ هو إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد 3. هذا هو الاشتقاق. مزيان، دونك نعملو بهادي. غادي نعملو بهادي بالإكسبونونسيال ناقص إكس. إكسبونونسيال ناقص إكس شنو غادي يولي؟ غتولي لك هادي إكسبونونسيال إكس ناقص جوج إكس زائد 3 هي هادي ناقص إكسبونونسيال إكس ناقص زائد إكس أس 2
ناقص 3 إكس زائد 1. هاهي. وهادي شنو هادي؟ هادي كتمشي مع هادي، إكس أس 2 كتبقى، هاهي مزيان. شنو كيبقى؟ عندك هادي وهادي هي ناقص 5 إكس زائد 3 زائد 1 هي زائد 4. دونك شنو لقينا؟ تحققنا أن إف دو بريم كتساوي هاديك. إذا أن إف دو بريم دو إكس كتساوي إكس أس 2 ناقص 5 إكس زائد 4 إكسبونونسيال موان إكس لكل إكس ينتمي إلى R. ضروري هادي. باء. نمشيو للسؤال الموالي. دونك هذا تحققنا منه. هاهو. نمشيو للسؤال الموالي. استنتج أن المنحنى السي يقبل نقطتي انعطاف أصولهما على التوالي هما 1 و 4. كي غنديرو لهاد السؤال دابا؟ كي غنديرو نستنتجو أن المنحنى سي يقبل نقطتين انطلاقا من السؤال 4 ألف. تما كغادي نستنتجو باء. ماذا نقول؟ شنو كندير نجاوبو؟ لدينا انطلاقا من السؤال 4 ألف. باء لدينا اف دو بري دو اكس كتساوي شنو عندنا؟ بشحال كتساوي؟ كتساوي اكس أس 2 ناقص اكس ناقص 5 اكس عفوا زائد 4 اكسبونونسيال ناقص اكس. مزيان. شنو كنعرفو؟ كنعرفو ان اكسبونونسيال ناقص اكس اكبر يساوي اكبر قطعة من الصفر. مزيان. هادي كتكون قبيلة من الصفر. إذا إشارة ديال هاد اف دو بريم هي الإشارة ديال هادي، غير هادي فقط. دونك الإشارة ديال هادي هي الإشارة ديال هادي. وإذا شنو كنكتبو؟ كنكتبو اف دو بريم باش كنلقاو نقطة الانعطاف كنحسبو اف دو بريم خصها كتساوي صفر. دونك اف دو بريم دو اكس خصها كتساوي صفر. كنحلو المعادلة اللي كتكافي اكس أس 2 ناقص 5 اكس زائد 4 كتساوي صفر. كنحسبو الدلتا باش نحسبو هاد الجذور ديال هادي. كنحسبو الدلتا كتساوي هادي 5 في أس 2 25 ناقص 4 أسي هي 16 كتساوي 9. إذا إكس واحد كيساوي 5. مزيان. 5 ناقص جذر الدلتا على جوج هي 3 على جوج هي جوج. و إكس جوج كيساوي 5 زائد 3 على جوج. مزيان. دونك هادي بشحال كتساوي؟ 5 ناقص جوج على جوج هي 1. هي 5 زائد 3 8 على جوج هي 4. هادو هما الجذور اللي لقينا 1 و 4. 1 و 4. إذا هنا عندنا 1 و 4 هما الجذور. دونك كنكتبو الجدول. كنديرو الجدول تشوفو نقطة الانعطاف. هادي إكس ناقص ما لا نهاية بلوس لانفيني. شنو عندك هنا؟ كنكتبو اف دو بريم. هنايا شنو كنكتبو هنا؟ نقاط الأفصول ديال فين كتنعطف. كتنعدم هنا وكتنعدم هنا داخل الجذرين عكس إشارة أ. داخل الجذرين عكس إشارة أ هي هادي ناقص وهادي زائد. مزيان. دونك هادي زائد وهادي ناقص. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا بأن اف تنعدم وتتغير إشارتها عند العدد عفوا 1. إذا النقطة انعطاف الأفصول ديالها هي 1 ها هو. وكذلك اف تنعدم وتتغير إشارتها عند العدد 4. إذا سي تقبل نقطة انعطاف أفصولها هي 4. ومنه أن المنحنى يقبل نقطتين انعطاف أصولهما على التوالي هما 1 و 4. هما ديك اللي خصنا نبينو. هما هادوك اللي نستنتج أن المنحنى نقطتين انعطاف أصولهما هما 1 و 4. دونك هذه هي الطريقة. شوف السؤال الموالي. السؤال الموالي ماذا يقول؟ أنشئ دي والسي. يعني الدي هو المقارب المائل والسي فيه نفس المعلم و إيجي. كناخدو اف د 4 كتساوي 4.2. دابا غادي نشأو المنحنى. دابا هذا ساهل نشأو المنحنى. حاولوا تجيبوا المسطرة. كتبوا هاد المنحنى. كتبوا هادي
بكل سهولة. عندنا 1 سنتيمتر بعدا، 1 سنتيمتر، ها 1 سنتيمتر. كنكتبو يعني التدريجات ديال المنحنى. 1 دونك 1 2 3 4 5 6، 1 2 3 4 5 إلى غير ذلك. شنو عندنا؟ نركزو عليا على النقطة 1، نركزو عليا النقطة 4. مزيان. دونك شنو غنكتبو دابا؟ نكتبو دي المعادلة هو إكغيك يساوي إكس، إكغيك يساوي إكس دونك هو هاد المستقيم، ها هو واحد المستقيم. عفوا نكتبو بهاد القلم، هو هذا، هو هذا. دونك هذا هو بلس لانفيني، بجوار بلس لانفيني. هو هذا المقارب المائل. دونك شنو باقي لنا؟ بقات لنا المنحنى. شنو كتلاحظوا؟ أن إف تزايدية وتناقصية في المجال بلس لانفيني وموان لانفيني. إلا جينا نرجعو للمعطيات كنشوفو كنلقاو بأن إف أول حاجة كتقبل فرع شلجمي، فرع شلجمي باتجاه محور الأراتب، دونك غادي يجي لهنا هكا. و كتقبل سي إف كتقبل أيضا مقارب مائل هو هذا، دونك كتقبل هنا. دونك إلا جيتو تشوفو وكتقبل نقطتين انعطاف، نقطتين انعطاف 1 و 4. دونك 1 و 4 كتجي هنا صافي، وهادي كذلك هاد واحد. دونك غتجي هنايا الدالة هكا. دونك إف د واحد هي واحد، مزيان. ها هي نحسبو هادي كتمشي هكا، وهادي شنو كتمشي كتزايد هكا وكتنعطف هنا، كتولي مماسية مع هاد المقارب هذا. كذلك كتمشي فرع شلجمي في اتجاه محور الأراتب، ها هو الفرع الشلجمي هو هذا. دونك هذا هو المنحنى ديالنا ديال سي اف، فرع شلجمي مقارب مائل نقطتين انعطاف 1 و 4. هذا هو المنحنى ديالنا. نمروا السؤال الموالي. 6 ألف، بين أن الدالة اش دو اكس كتساوي هاد العبارة دالة أصلية للدالة هادي، ديال هاد الدالة، دالة أصلية للدالة هادي. ثم استنتج أن الانتجرال ديال صفر من صفر واحد إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس دي دو إكس يتيكال دو إكسبونونسيال ناقص 5 على إكسبونونسيال. مزيان، كي غنديرو لهادي دابا؟ مزيان، احنا 6 ألف. دابا مشينا كنمشيو بشوية بشوية لنبين أن اش دو إكس دالة أصلية للدالة. شنو غنكتبو؟ لدينا أن اش دو إكس إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج إكسبونونسيال ناقص إكس، هادي اش دو إكس الكبيرة كاع ماجوسكول قابلة للاشتقاق. إذا أن اش دو إكس قابلة للاشتقاق، قابلة للاشتقاق. كنقولو قابلة للاشتقاق يعني نقدرو نديرو ليها الاشتقاق ديالها على ار. إذا شنو نديرو؟ نحاولو نكتبو الاشتقاق ديال هادي اش دو إكس بريم دو إكس كتساوي، باش نشوفو واش هي دالة أصلية ولا لا، هي ديك الدالة اللي عندنا. كنديرو ليها الاشتقاق. دونك إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج إكسبونونسيال ناقص إكس عامل لي بريم. دونك هادي كنديرو ليها الاشتقاق. إذا إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج بريم في ناقص إي إكسبونونسيال زائد إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج ناقص إكس. الاشتقاق ديال هادي مزيان. الاشتقاق ديال هادي شنو هي جوج إكس زائد جوج إكسبونونسيال ناقص إكس زائد، عفوا نديرو هنا ناقص. علاش درنا ناقص؟ حيتاش إذا شقينا هاد إكسبونونسيال ناقص إكس كتعطيك ناقص إكسبونونسيال ناقص إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج. دونك نعملو بهاد إكسبونونسيال إكس مزيان ناقص إكس، نعملو بالإكسبونونسيال ناقص إكس مزيان. بشحال كتساوي؟ هي إكسبونونسيال ناقص إكس عامل جوج إكس زائد جوج. شنو عندك هنا؟ ناقص. دونك نحتفظو إلا دخل عندنا بين قوسين هنايا هاد العبارة هادي، ملي كيدخل ناقص على القوس كتغير الإشارة. دونك ناقص إكس أس 2 ناقص جوج إكس ناقص جوج. شنو عندنا دابا؟ هادي كتمشي مع هادي،
هادي كتمشي مع هادي، دونك شنو كيبقى ناقص إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس، هي هادي. فوالا شنو لقينا إذن شنو عندنا؟ اش بريم غروند إكس كتساوي اش إكس، هاد الكبيرة اللي درنا الاشتقاق كتساوي هادي لكل إكس ينتمي إلى ار، ومنه أن اش دو إكس كتساوي ناقص إكس أس 2 إكسبونونسيال إكس. هي هادي اللي عندنا هي دالة أصلية لهاد الدالة هادي. حاولوا تنتبهوا معايا مزيان هنا. علاش كنجاوب هذا السؤال؟ باش نحسبوا الانتيغرال، باش كنحسبوا التكامل. ثم استنتج أن شنو غنستنتجو استنتج أن شنو غنستنتجو؟ نستنتجو بلي أن الانتيغرال من 0 1 ديال إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس دي دو إكس كتساوي جوج إكسبونونسيال ناقص 5 على إكسبونونسيال. خصنا نستنتجو هادي. شنو لقينا؟ إلا جيتو تشوفو في السؤال 6 ألف شنو لقينا؟ لقينا بأن الانتيغرال من 0 1 لقينا بأن اش كغوند إكس كتساوي، إلا درنا الاشتقاق كتساوي اش دو إكس. اش دو إكس بشحال كتساوي؟ هي ناقص إكس أس 2 إكسبونونسيال إكس ناقص إكس. ديك هي هادي بعدا ما خطيتش. إذن أن هاديك دالة أصلية. ملي غادي نجيو دابا نحسبو الانتيغرال باش نستنتجو بأن هي هاديك أن إكس أس 2 إكسبونونسيال ناقص إكس دي دو إكس، غادي نجيو نحسبو الانتيغرال ديال هادي، وهادي عندنا دالة أصلية. إذا غادي نستعملو غير هادي. هادي شنو هادي؟ هي ناقص الانتيغرال 0 1 هي ناقص اش دو إكس دي دو إكس اللي كتساوي شنو كتساوي؟ كتساوي الانتيغرال ديال ناقص اش دو إكس. هادي إلا جينا نحسبو الانتيغرال هي ديجا حسبناها، كعطاوها لنا في المعطيات من 0 حتى ل 1. كنجيو كنعوضو صافي دابا ناقص إكس أس 2 زائد جوج إكس زائد جوج إكسبونونسيال ناقص إكس 0 حتى ل 1. إلا جينا نعوضو هادي بواحد واحد إكسبونونسيال واحد، دونك هادي واحد مع هادي واحد، دونك جوج ربعة خمسة، هاهي خمسة ناقص خمسة إكسبونونسيال، دونك هنا غادي تعطينا ناقص خمسة إكسبونونسيال ناقص هادي بصفر، دونك صفر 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 واحد، دونك ناقص جوج كتساوي جوج إكسبونونسيال ناقص خمسة على نوحدو غير المقام ناقص على إكسبونونسيال، دونك لقيناها هي هادي. هاهي دابا نمرو للسؤال الموالي. باستعمال المكاملة بالأجزاء بين أن الانتيغرال ديال إكس إكسبونونسيال ناقص إكس دي دو إكس إيكال إكسبونونسيال ناقص جوج على إكسبونونسيال. نحاولو نجاوبو على هاد المكاملة. اش غنستعملو؟ باء خصنا تشوفو معايا. غادي نستعملو مكاملة بالأجزاء باش نحسبو ديك الانتيغرال مزيان. من استعمال مكاملة بالأجزاء يعني الانتيغرال بار بارتي، وهاد الانتيغرال بار بارتي كنستعملو فيها واحد التقنية اللي هي طريقة ألبيس، اللي هاد التقنية هادي كتساعدنا باش كنحسبو الانتيغرال بار بارتي. إذا شنو عندنا هنا؟ الانتيغرال من صفر حتى لواحد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس دي دو إكس. عندنا هادي هي لا فونكسيون اللي غادي نحسبو ليها الانتيغرال. إذا شنو غادي نكتبو؟ ألبيس هادي مزيان اللي كيسبق كنديروه دالة أصلية، دونك هادي شنو عندنا؟ ارك طونجون ارك كوسينوس ارك، هذا الالين هذا بولينوم هذا اكسبونونسيال هذا سينوس كوسينوس. شكون اللي سبق هنا؟ البولينوم، دونك اكس هو البولينوم، دونك هو اللي كيسبق كنديروه دالة أصلية. كنديرو هكا دو او دو اكس كتساوي اكس في بريم دو اكس، هادي دالة باش تبقى دونك هادي هي مزيان. دونك كنديرو الاشتقاق ديال هادي شنو هادي؟ هي واحد، والدالة الأصلية ديال هادي شنو هي؟ دونك هادي الاشتقاق. الدالة الأصلية ديال هادي شنو هي؟ هي ناقص إكسبونونسيال ناقص إكس، هادي هي الدالة الأصلية ديالها.
دونك شنو نكتبو؟ صفر واحد إكس إكسبونسيال ناقص إكس دي دو إكس بشحال كتساوي؟ كتساوي هادي في هادي، كنكتبوها هي إكس ناقص إكس هادي صفر واحد ناقص الانتيغرال ديال صفر واحد من ناش ديال هادي في هادي. صافي فهمتو دابا؟ هادي في هادي هي هي هادي ناقص إكسبونسيال ناقص إكس دي دو إكس، وهادي شنو هي؟ كنجيو كنعوضو دابا هنا ملي كنجيو غير كنعوضو صافي. دونك هادي كتساوي عندنا هنا ناقص واحد على إكسبونسيال على هادي صفر ناقص كنحسبو الانتيغرال ديال هادي. الانتيغرال ديال هادي هي إكسبونسيال ناقص إكس، ساهل. الانتيغرال ديال صفر الانتيغرال ديال إكسبونسيال راه باين. كنحسبو دابا غير كنجيو كنعوضو صافي. دونك هادي هنا كتساوي ناقص واحد على إكسبونسيال ناقص واحد على إكسبونسيال هادي كنجيو كنعوضو بواحد كتعطيونا غير واحد على إكسبونسيال ناقص واحد. إكسبونسيال أس صفر هي واحد. مزيان. دونك هادي إلا جينا نحسبوها كتعطينا إكسبونسيال ناقص جوج على إكسبونسيال. ها هي لقيناها. دونك لقينا أن الانتيغرال ديال هادي هي هادي. نمشيو للسؤال الموالي، مبقاش بزاف. جي احسب بالسنتيمتر مربع مساحة الحيز المحصور بين السي والدي والمستقيمان اللذين معادلتهما إكس يساوي صفر و إكس يساوي واحد. هادي مزيان، خصكم تنتبهو معايا هنايا فهاد الجيم هادي. فهاد السؤال هذا راه بحال بييج، بحال هاد السؤال كيتطابق بحال بييج. إذا شنو عندنا؟ جيم، كنكتبو جيم، شنو نكتبو؟ مساحة الحيز المحصور ما بين سي و دي المستقيم الذين معادلتهما إكس يساوي صفر و إكس يساوي واحد. شنو نكتبو؟ نكتبو الحيز، كنكتبو كنحسبو المساحة بحال اللي كنحسبو المساحة كتساوي صفر واحد. شنو قالك؟ ما بين دي و سي. إذا شنو لا فالور ابسولو ديال إكس إف دو إكس ناقص إكس هي هادي. هذا هو دي دو إكس. وما نساوش بأن واحد الملاحظة قلتها لكم في الأول، بأن ديك الوحدة سنتيمتر، نكتبو هاد الوحدة في إي جي. مزيان، ضرورية. شنو عندنا؟ إلا جيتو تلاحظو من صفر حتى لواحد كي دايرة هاد، إلا جيتو تشوفو غنجيو نرجعوها شوية علينا كي دايرة هاد. مزيان، هاهي كي دايرة الإشارة ديال إف دو إكس هادي كي دايرة هي صفر واحد سالبة. مزيان. دونك لا فالور ابسولي، لا فالور القيمة المطلقة ديال إف دو إكس ناقص إكس كتكون سالبة. يعني إذا غادي نقلبو هادي نقلبوها. دونك كتساوي صفر واحد ديال إكس ناقص إف دو إكس دي دو إكس في واحد سنتيمتر في واحد سنتيمتر. مزيان، فهمتو دابا؟ كتساوي إذا عندنا صفر حتى لواحد ديال من نجيو نعوضو إف دو إكس. هادي شنو هي؟ هي ناقص إكس أس اثنان زائد إكس إكسبونسيال ناقص إكس دي دو إكس. وهادي راه ديجا حسبنا ليهم الانتيغرال. إلا جيتو تلاحظوا راه كل سؤال بسؤال إلا عنده الجواب ديالو القبل. ضروري خصكم تنتبهوا بأن كل سؤال إلا عنده الجواب ديالو قبل. عندنا كتساوي صفر واحد ناقص إكس أس اثنان إكسبونسيال إكس ناقص إكس هنا زائد دي دو إكس صفر واحد ديال من؟ ديال إكس إكسبونسيال ناقص إكس دي دو إكس. وهادي ماشي حسبنا لهم الانتيغرال في السؤال اللي قبل. هادي ماشي كتساوي خمسة ناقص جوج إكسبونسيال على إكسبونسيال، ماشي هادي لقيناها. وكذلك هادي ماشي لقينا بأنها كتساوي إكسبونسيال ناقص جوج على إكسبونسيال. إلا جينا نجمعو هادو ماشي غادي نلقاو دابا خمسة هادي خمسة ناقص جوج هي تلاتة، هادي ناقص هادي ناقص على سنتيمتر مربع. هاهي هذا هو الانتيغرال ديال مساحة الحيز المحصور ما بين سي و دي المستقيم اللذين معادلتهما إكس يساوي صفر و إكس يساوي واحد. نمروا للسؤال الأخير، يعني ثالثا كبيرة. لتكن متتالية، يعني عندنا المتتالية مانتيغرية مع لا فونكسيون. أغلبية كتقدر تكون
المتتالية ضمن يعني الدالة. لتكون المتتالية العددية او ان معرفة بما يلي: او صفر كتساوي 1 على جوج، و او ان زائد 1 كتساوي اف ديال او ان لكل ان من ان. اولا بين ان او ان محصورة ما بين 1 و 0 لكل ان من ان. اش غنديرو؟ باين ملي كيقول لك بين ان او ان محصورة ما بين، نستعملو بالترجع. الترجع راه باين، لنبين بالترجع. بالترجع شنو كنديرو؟ كنديرو لي من اجل ان يساوي صفر، شنو عندنا؟ او دو صفر كتساوي 1 على جوج. مزيان. دونك او دو صفر محصورة ما بين 1 و 0. دونك 1 على جوج محصورة ما بين 1 و 0، صحيحة من أجل ان يساوي صفر. دونك هذيك راه صحيحة. كنفترضو نفترض أن او ان محصورة ما بين 1 و 0، كنفترضوها ونبين أن او ان زائد 1 محصورة ما بين 1 و 0. مزيان. دابا اش غنديرو؟ كي غنديرو نبينو هادي حسب الافتراض. غادي ننطلقوا على حسب الافتراض اللي عندنا وحسب نتيجة السؤال 3 اللي عندنا أن اف تزايدية تزايدية على المجال 0 و1. كي دايرة اف في المجال 0 و1 كي دايرة؟ راه تزايدية. إذا ملي كنقولوا بأنها تزايدية شنو نكتبو؟ ملي عندنا هادي عندنا على حسب الافتراض. حسب الافتراض شنو عندنا؟ عندنا او ان صغير من 1 كبر من 0 لكل ان من ان. شنو عندنا؟ عندنا اف دو ان او ان كتساوي الصغر محصورة ما بين اف دو 1 اف دو 0. ملي قلنا تزايدية احتفظنا بنفس الترتيب. إلا لقيناها تناقصية راه غيتغير الترتيب. مزيان. إذا ملي كنحسبو الصورة ديال واحد هي 1، وهادي شنو هي؟ راه هي او ان زائد 1 محصورة ما بين 1 و 0 لكل ان من ان. هاهي لقيناها. إذا نستنتج أن او ان محصورة ما بين 0 و 1 لكل ان ينتمي إلى ان. ضروري تبقاو تكتبو هادي. احنا لقينا السؤال الأول. نروح للسؤال الثاني. بين أن المتتالية او ان تناقصية. كي غنديرو نبينو بأن المتتالية او ان تناقصية. ثانيا مبقاش بزاف يكون ان ينتمي إلى ان لدينا. باش نبينو راه قلت لكم بأن المتتالية راه ضمن الدالة، يعني غادي نمشيو نشوفو الدالة ديالنا عندنا في المجال 0 و1. نمشيو نشوفو الدالة من 0 و1. لدينا اف اكس ناقص اكس أصغر أو يساوي صفر. لدينا شنو عندنا؟ إلا جيتو تشوفو هادي في أي مجال كيلكو سوا اكس ينتمي إلى المجال 0 و1، راه كي دايرة هادي راه سالبة. وبما أن عندنا هاد المعطى هادي 1 0، عندنا المتتالية هادي كندخلو لا فونكسيون. دونك هادي كنعوضوها ب ان. دونك فإن عندنا هادي او ان محصورة ما بين 0 و1، فإن اف دو او ان ناقص او ان شنو كي دايرة هادي؟ انطلاقا من هادي نعم هي حتى هي كذلك الصغيرة يساوي صفر. صافي فهمتوا؟ ومنه فإن هادي ترجع لهنا شنو تولي؟ او ان أكبر من هادي اف دو او ان واللي هي او ان زائد 1 أصغر من او ان لكل ان ينتمي إلى ان. مزيان. دابا مزيان. إذا شنو كنلاحظو؟ أن او ان تناقصية وبالتالي أن او ان تناقصية. متتالية تناقصية. دونك هذا هو الجواب. شو آخر سؤال في هذه المسألة هذه؟ استنتج أن او ان متقاربة وحدد نهايتها. كي غنديرو ليها دابا؟ هذا آخر سؤال في المسألة اللي عندنا ثالثا. شنو عندنا؟ أول حاجة غادي نديرو المعطيات اللي عندنا. لدينا او ان تناقصية
ها هي لقيناها ومصغورة عندكم. مصغورة بماذا؟ بالعدد صفر اللي عندنا، راه محدودية، كاينة محدودة ما بين واحد وصفر، دونك هي مصغورة بالصفر، مصغورة بالعدد صفر، بالعدد صفر، بالعدد صفر. إذا ملي كنلقاو تناقصهم صغورة، إذا فإنها متقاربة، فإنها متقاربة. هاكدا. دابا غادي كيفاش غادي نديرو نحدو لا ليميت ديالها، هادي فاش بقات دابا، كيفاش نحدو لا ليميت. واخا مزيان. دونك غادي نشدو لدينا شنو عندنا؟ نحسبو المعطيات، نحققو، خصنا نشوفو نحققو مجموعة ديال الشروط باش نشوفو لا ليميت ديالها. خصنا تحقق مجموعة ديال الشروط من بينها هي او دو صفر كتساوي واحد على جوج، و اف دو او ان كتساوي ان زائد واحد لكل ان ينتمي إلى ان. لدينا شنو عندنا؟ لدينا اف متصلة على ماذا؟ على المجال صفر واحد. مزيان، هذه متصلة. إذا نحسبو الصورة ديال هذه اف صفر حتى واحد كي دايرة هي اف ديال صفر اف ديال واحد. مزيان، واللي كتساوي هي صفر واحد. مزيان، ها هي الشرط الأول. الشرط الثاني او ان، او ان متقاربة. ها هي مزيان، لقينا بأن او ان متقاربة. شنو آخر؟ إذا دابا عاد نجيو نحسبو لا ليميت. إذا النهاية، نهاية المتتالية او ان هي واحد المعادلة خصنا نحلوها، هي حل المعادلة ديال اف دو اكس كتساوي اكس. بكل سهولة هي حل المعادلة ديال اف دو اكس كتساوي اكس. بما خصنا نشوفو فين كتنعدم. دونك هنا تكافئ ان اف دو اكس ناقص اكس كتساوي صفر. وهذه شنو هي؟ هي اكس أس 2 ناقص اكس كتساوي صفر. الإشارة ديال هذه اللي هي الإشارة ديال هذه راه ديجا حسبناها في الأول. مزيان. إذا فين كتنعدم؟ كتنعدم في اكس يساوي صفر أو اكس يساوي واحد. مزيان، لقيناهم كتساوي ركزوا معايا، اكس يساوي صفر أو اكس يساوي واحد، يعني أحد الليميت يا إما صفر يا إما واحد. ولكن خصنا نشوفو نمرو على واحد الحاجة. بما أن او ان تناقصية، فإن او دو صفر شنو؟ تناقصية، فإن او دو صفر أكبر أو يساوي او دو ان لكل ان ينتمي إلى ان. تناقصية يعني هذه او دو صفر كبيرة من او ان. إذا واحد على جوج كبر من او ان، كيلكو سوا ان ينتمي إلى ان. فهمتوا هذه؟ يعني عندنا او ان صغيرة من واحد على جوج على حسب المعطيات اللي عندنا في التناقصية. ومنه فإن الليميت اللي إذا دخلنا الليميت على هذه، بلوس لانفيني ديال او ان، راه حتى هذا الليميت هذا حتى هو يكون صغير من واحد على جوج. فهمتوا دابا؟ دونك إلا لقينا الليميت صغير من واحد على جوج، يعني أن الليميت هو صفر ماشي واحد. يعني لقينا الجذور ديال هذه المعادلة صفر ولا واحد، كنشوفوا واش اف تناقصية ولا تزايدية. كنشوفوا هذه، كنشوفوا عندنا واحد على جوج كي دايرة، راها إلا حسبناها راه كتميل للصفر. ومنه فإن أن الليميت ديال إكس يؤول إلى بلوس لانفيني ديال أو إن كتساوي ماذا؟ كتساوي صفر. علاش صفر؟ حيتاش عندنا الليميت ديال أو إن صغير أو يساوي واحد على جوج، يعني ما خصناش نختارو ديك الواحد على حسب المعطيات اللي عندنا. وهنايا كيتسالى تصحيح ديال المسألة ديال الباكا، الامتحان ديال الرياضيات الدورة العادية 2018 للسنة الثانية بكالوريا. كنتمناو تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصة هذه، وما تنسوش تدعموا القناة بالاشتراك للتشجيع ومزيد من العطاء. وشكرا.